اخي يا اخي يا اخي عمري ويرزقني يا اخي. أعطى قوتك يا الله. لا تقومون لا تقومون، خليك ننسدح. وين رايح هذا؟ اخي مشاهدينا ننتقل إلى يعني صور أخرى تنقل من دوار مجلس التعاون، الطرق المؤدية لدوار مجلس التعاون قبل وصول جماهيريين كانوا يتعمدون إشعالها. يطلقون خيامهم بنفسهم مشاهدينا، مثل ما نشوف احنا الخيام اللي وضعوها أصحابها المخربين والإرهابيين. قاعد هذه اللقطات صور الحرائق قبل وصول رجال الأمن